Voilà نعمي زوجتي العزيزة، كنت راح نشري لك petit cadeau، بقيت نخمم واش راح نشري لك. طوموبيل، على كل حال عندك كثير من السيارات، دار عندك، قصر، لبسة عندك، فيترينا في الدار. ما لقيتش واش نشري، كنت نحوس حاجة جاية في ال symbolique هكذا. Original. Original. لا لا، الحمد لله، احنا نلبسو غير ال original. نعم، قلت انا راكي تشوفي في النجمة هذيك اللي en face للقمر، انا عمي هذيك الضاويه هذيك، قلت انا نشريها ونديرها على اسمك انا عمي. غاديك تباعت اخويا. كيفاه؟ قلت لك تباعت، شراها واحد صباح، مبيوعه. معليش، مبيوعين هذوك اخويا، والله كاع مبيوعين، اللي تولك مرة هذوك كامل مبيوعين. شوف جهة زحل ولا المريخ كاش ما تلقى. يلا ها يلا ها، نجوم نجوم، كواكب كواكب، حرك السوق حرك السوق. هات نبيع لك النجمة هذيك اللي ما تشعلش، ساعة تشعل ساعة تطفى، فيها ماص. أي خلينا منهم، هيا مش تلعب على راك، لازم حاجة ما صراتش. نعطيكم المفاجأة، راسكم يحبس. تعرفي كوكب زحل؟ شريت لك 100 قطار ثم انا عامية، هذيك 100 قطار تاعك حوطها، درنا الفريضة، درنا كلش انا عامية تاع la NASA، هذوك يجيو عاقبين ما يقدروش يفوتوا مثلا، حوطتو انا عامية. كلشي مبروك كلشي مبروك. زوجتي هاتي كارو.